دراسة: استخدام المكياج أثناء الحمل يهدد بإنجاب أطفال بدينة. أهلا وسهلا بكم متابعينا الكرام، نتمنى أن تكونوا بأفضل حال. من فضلك انزل واشترك حالا وفعل الجرس من زر سبسكرايب أو اشتراك حتى يصلكم كل جديد، ودعمنا بالضغط على إعجاب بالفيديو. كشفت دراسة حديثة أن النساء الحوامل اللاتي يستخدمن المكياج هن الأكثر عرضة لإنجاب أطفال بدينة، لأن المواد الكيميائية يمكن أن تصل إليهم في الرحم. وقام الباحثون بقياس مستويات البارابين في بول 629 من الأمهات، ووجدوا تركيزا أعلى عند أولئك اللواتي يستخدمن مستحضرات التجميل، وفقا لما نشرته روسيا اليوم نقلا عن ديلي ميل. كما وجدت النتائج أن أطفال أولئك النساء كانوا أكثر عرضة لزيادة الوزن في السنوات الأولى من حياتهم، وخاصة الفتيات. وحذر العلماء في ألمانيا من أن مركبات البارابين قادرة على التسرب في الجسم عن طريق الجلد ثم الانتقال إلى المشيمة مع احتمال إيذاء الطفل. ووجدت دراسة أخرى أجريت على الفئران أن مركبات البارابين تضعف الجينات التي تنظم استهلاك الغذاء في منطقة المخ. وكان هناك انخفاض في التعبير عن مستقبلات هرمون الليبتين الذي في ظل الظروف العادية ينظم وزن الجسم من خلال موازنة تناول الطعام. وتستخدم مركبات البارابين كمادة حافظة لأنها تحتوي على خصائص مضادة للبكتيريا والفطريات، وتوجد في معظم منتجات المكياج طويلة الأمد مثل أحمر الشفاه وكريمات الأساس. ويدخل البارابين جسم الإنسان بشكل أساسي من خلال البلع أو امتصاص الجلد، ويمكن اكتشافه عادة في البول والدم وحليب الثدي. ووجد الفريق أن الأمهات اللاتي استخدمن مستحضرات التجميل التي تحتوي على البارابين كان لديهم أطفال أكثر عرضة لزيادة الوزن في وقت مبكر من مرحلة الطفولة، مع اتجاه أقوى في الفتيات. نشكركم على المتابعة، ادعمونا بالضغط على إعجاب الفيديو واشتركوا في القناة وفعلوا الجرس حتى يصلكم كل جديد. ولو في حد عنده أي استفسار أو أي حاجة عايز يعرفها ياريت يكتبها في التعليقات أسفل الفيديو. وياريت يا جماعة تزوروا قناتنا، فيها المعلومات الكتير اللي هتفيدكم إن شاء الله. شكرا والسلام عليكم.